Aslema, salut les plus belles, salut les mamans, salut tout le monde. Voilà, comme رجعت لكم اليوم بفيديو جديد كالعادة. Comme toute semaine, peut-être cette semaine faire شوية retard على الغالب, c'était des empêchements. السمانة اللي باش نحكي لكم في موضوع peut-être un peu حساس سنسيبل بالنسبه للنساء الكل ومشكله بالنسبه للنساء الكل. نحاول نعاونكم فيها على حسب تجربتي باش نحكيو على وسائل منع الحمل. ايوي باي باي للرجال الكل، كنكم تتفرجوا الفيديو هذا ما تخصكمش، تخص النساء فقط. باهي وسائل منع الحمل عنا برشا انواع تاع وسائل منع الحمل حسب الحالة تاع المرأة. بالطبيعة كاني معرسة بطباع بالطبيعة معرسة باش تعمل وسائل منع الحمل سي تو تافي. كاني عندها صغار جبد والا لا، كاني ترضع والا لا، على حسب الحالات توجدوا برشا وكل واحدة وشنو المشاكل نتاعها. وبالطبيعة باش نحكيو على خرافة اللي البيلول يعقموا. وي اكبر خرافة في تونس هي عنا البيلول يعقموا. على تجربتي الشخصية استعملت البيلول مدة سواديزون 3 سنين بعد العرس اون اتوندون، على خاطر باغ شوا بيرسونيل ما نحبوش نجيبو صغير ديريكتومون، دونك استعملناهم 3 سنين. نحيتهم منا c'était à notre avis, on a décidé de faire un bébé. نحيتهم j'ai eu mon bébé, c'est très simple. وحاجة أخرى اللي هي وقت اللي استعملتهم، على خاطر البيلول ينجموا يكونوا حاجة باهية المشاكل البو. وي عديت الجونيس نتاعي بالحبوب ومشاكل حبوب، ما فماش طبيب جلده ما شفتوش، ومشاكل جلده ودي تريتمون ودي انترفونسيون بور فينير طلع عندي ان بروبليم سامبلومون هرمونال. هذاك علاش استعملتها عامين قبل العرس البيلول بتاعي. ما نكذبش عليكم لي بيلول فيهم انواع، على خاطرني جربت انواع اخرين بالطبيعه نتاع لي بيلول وقت اللي ولدي مازال بيبي ديكو راضع فيه، ما يلزمنيش نستعمل دي بيلول نورمال. هذيك علاش استعملت انواع اخرين اللي هما نورمالمون باش يخليو المراه تقعد ترضع ومنتو ما يقصوش الحليب. اي بان سا n'a pas donné avec moi du tout, c'était catastrophe. نستعمل في البيلول تاعي هذوما استعملت واحد اخرين وجربت و كاتاستروف. هذيك علاش فريمون انا اختي مي كوزين كل نصحتهم بها وكل يستعملوا فيها، وفريمون حاجه جو نفي با دو لا بوب نون بلو، على خاطر ما عنديش حتى علاقه بهم السوسيتي اللي تاع في البيلول هذايا. مي دابري لي ريشيرش و دابري سكون ا تيستي بوكو دو فام، انا جو فو لي ريكوموند على الاخر على الاخر على الاخر. نحكيو عليهم بعد الموديل، مي نحكيو على دوطخ بيلول اللي هما كيما قويين. نقولوا فما دي بيلول فيبلمون دوزي وفما دي بيلول فورتمون دوزي. لي بيلول فيبلمون دوزي هما دي بيلول باهي اون جينيرال، اما ما يلزمكش تنسى حتى ليله باش نكونوا واضحين. السيكل تاع المراه كيما نعرف كل وحده والسيكل نتاعها، دونك فوالا تستعمل البيلول هذوما كل ليله وما تنساهمش، ودو بريفيرونس في اللور نتاعهم بور نو با افوار دي بروبليم. كي نرجعوا للي فورتمون دوزي، لي فورتمون دوزي نجموا يعملوا مشاكل. تحس روحك تحب حاشاكم ترجع، تحس قلق، تحس ستريس، تحس ديما هكا روحك تحب تبكي بتاتر، تحس روحك كيما مراه تترحم كوا، alors que انت ما عندك حتى شيء. هذوما لي فورتمون دوزي وفريمون ما ننصحوش بهم. عندك لي فورتمون دوزي منهم جاسمان، سي دي بيلول فورتمون دوزي ياسمان بلوتو، وماهمش منصوح بهم، فيهم مشاكل مالغري كو الباكي نتاعها فريمون غاليه بارابول البودجي يعني نتاع لي بيلول، من اغلى لي بيلول، مي فريمون ما ننصحوش بهم جمله واحده. دونك فوالا
بيلول اللي انا نستعمل فيهم واللي برشا يستعملوا فيهم اللي هما بديت بيهم الاول اللي عطاتهم لي الدرماتو على مشاكل البشره اللي انا بديت بيهم هذوما وخوفنا اللي انا بيسك بديت نستعملهم قبل العرس بعامين كاملين خفنا من بعد اللي هما يكونوا مشاكل في بعد في الحمل بشكل ما يخليوش ça empêche la grossesse ولا حاجه alors que ce n'était pas le cas du tout. هذاك علاش من بعد قبل ما نعرس مشيت عملت تحاليل عند الجينيكولوج وقلت له اسكو نواصل في الحبش هذوما ماسكو سي بون يعني وجهي صفي وسي بون ما عادش عندي مشاكل الحمد لله. هذاك علاش اسكو نجم نكمل بهم ولا لا؟ قال لي بحسب لي زاناليز قال لي تجي تكمل بهم. هذاك علاش نقولوا كل مراه وشنو هي لازم تعمل دي زاناليز قبل وتشوف قبل ما تاخذ لي بيلول هذوما. علاش؟ على خاطر تلقاها مراه عندها مشاكل هما على باس ما في باليش بيهم تاخذ لي بيلول ومن بعد تقول راهو انا جاوني مشاكل في جرعه لي بيلول. ايبان نو، شكون قال لك انت من الاول ما عندكش مشاكل اصلا قبل ما توصل تستعمل لي بيلول هذوما؟ هذاك علاش دو بريفيرونس نمشيو للجينيكولوج ونتستي ونشوفوا رواحنا والتيست هذاك قبل العرس راهو حاجه مهمه برشا برشا. مش نمشيو ناخذ سيرتيفيكا ونمشيو سي با لو بوت انك باش تعرف عندك مشكله ولا لا، عندك امبيشمون ولا لا. هكاك تبدا في بالك ما تستعملش لي بيلول الا تستعملهم، ما تقولش من بعد راهو مي بيلول بيدهم. دونك المشكله هذه البيلول تاعي انا باش نوريهم كي نستعملهم ديما هما هذوما الى كني فوالا. فيهم 21 كومبريمي من سو بلاكيت بوغ شاك موا. بالطبيعه كل مره تعرف السيكل نتاعها كيف تبدا باش تستعملهم في وسط السيكل. دونك لازمك 7 ايام بوغ بوفوار ابخي انك تعمل رابور من غير ريسك. هذاك علاش دو بريفيرونس تستعملهم وانتي في الايامات تاع لي ريغل اون جينيرال. دونك فوالا كيما اي بيلول اخرين اذا كان من سيكل لسيكل مثلا نوفيو تقعد تستنى ايامات باش يجيوك السيكل. هذاك علاش لازمك تستعملهم مثلا تحسب اليوم اخر نهار كما البلاكيت نتاعي نحسب من اخر نهار هذاك لمده 8 ايام. 8 ايام باش نرجع في مده 8 ايام هذوك اكيد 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 انه باش يجيوك الرجال نتاعك اذا كانت ما نسيتش حتى كعبه بيان سور في وسط الشهر هذاك. فوالا هذه بالنسبه لي بيلول. باش نحكيو شويه على لي سيكل اون جينيرال. كل مراه والسيكل نتاعها، كل مراه لازمها تعرف البيريود تاع لوفولاسيون نتاعها. البيريود نتاع لوفولاسيون تفرق ما بين مراه واخرى حسب البيريود تاع السيكل. السيكل il varie de 21 حتى شي 45 jours. Je suis le genre de personne اللي السيكل نتاعي يبدا بلاش بيلول ça dure 41 jours وهذه على التجربه بيان سور تاستيتو. تنجم تعرف البيريود تاع لوفولاسيون تاعك والسيكل نتاعك بالتيست تاع التمبيراتور. التيست تاع التمبيراتور هو جدول تعمر فيها ايامات الشهر الكل حتى 45 يوم هو الماكسيموم تاع الايامات نورمالمون تاع السيكل. ومن بعد كل يوم صباح قبل ما تقوم من فرشك تحط الترمومتر وتقيس السخانه نتاعك وتقيدها. كل يوم تقيس السخانه نتاعك وتقيدها باش تلقى كورب في الاخر فيه une montée et puis فيه une descente. المونتي هذيك كي هي دوري نعرفش 4 جور 5 جور بو نابورت تو بعد تصور انت السيكل نتاعك. هذوك هما البيريود دوفولاسيون نتاعك اللي هما البيريود اللي تري فاسيلمون انك تكون فيهم تحبل فيهم اوترومون. دونك فوالا اذا كاين وحده تحب مثلا عندها بيريود ولا elle souhaite avoir un bébé لازمها تقيس السيكل نتاعها قداش وتختار البيريود هذيك بور فير بلوس دو شانس. فوالا باش نحكي لكم aussi على اون ابليكاسيون كي مانيفيك طياره على الاخر نستعمل فيها. عندك حاجتين الابليكاسيون هذه تنجم تعاونك انك باش تعرف البيريود هذيا والا اوسي باش تتبع السيكل نتاعك اللي هي اسمها une application qui s'appelle Clue. Hop. Voilà l'icône نتاعها Clue.
Clou, c'est une application qu'on peut soit sur tablette, soit sur smartphone. Donc, de préférence, tu as sur smartphone, je te le dis, maman. Donc, moi, on est bad man installé ou à colchay. J'ai déjà utilisé plus libre français. Donc, voilà, tu as le login ou le mot de passe, tu as la connexion. Et puis, tu as choisi là. Voilà. Bon, bah, de tout ce qui est système physique attends, comme à la fin de la vidéo les étapes وكل شيء باش نسهل لكم الحاجات اللي فيها تعمل لك رابيل اذا كان عندك مثلا بيلول باش تستعملها اذا كان عندك دي بروبليم تدخل راه باش يجيو لي توا راه باش تعمل تشرب البيلول تاعك توا اليوم البيريود اللي عندك البيريود اوفيلاسيون تاعك دونك فريمون سي اون ابليكاسيون مانيفيك لازم تكون في السمارت فون تاع اي مرا فوالا ان شاء الله النصايح نتاعي يعجبوكم ان شاء الله لي زانفورماسيون اللي قلتهم لكم تكون اوتيل بالنسبه لكم نيزيتي با انكم باش تسالوني دي كيستيون اذا كان كلامي كان ان بو فلو والا مش واضح والا جي زابي كيلكو شوز صاري سبحان الله. Voilà, je vous souhaite des cycles sans aucun problème, sans aucune douleur. Je vous souhaite la bonne santé. N'hésitez pas d'abonner ou faire des interactions avec moi. Je vous aime tous et je vous dis à très bientôt et à la prochaine vidéo. Bye bye. استنوا شوية باش نوريكم كيفاش تعملوا الكلو. Coucou les filles, voilà, me revoilà pour vous montrer l'application Clu. Voilà, j'ai zappé les étapes sinon dans la vidéo tu es la barge, mais sinon ce sont des étapes c'est une barge, tu l'inscription tu demandes le login et le mot de passe, tu as l'email email de confirmation. Tu découvrir votre cycle. Donc voilà, il y aura beaucoup de questions à propos de votre cycle, les règles à peu près. L'image par exemple, la période de fécondité ou la période les règles نتاعك وانت في انا نهار تاع خاطر انا هوني حطوا لي 10 جور على خاطر حطيت اللي انا la période de dernière règle c'était 10 jours passés. Donc إذا كان هي المرأة à partir de ce jour là عندها 10 jours في les règles نتاعها تعداو donc elle est en pleine période de fécondité ici. Donc انت تشوف السيكل تاعك tu es dans quelle période. Voilà, le 3 mai, le 4 mai. Le 8 mai, tu fais la période de fécondation. Tu trouves le SPM. Puis il y a le corps jaune. Voilà. Ou il fait le cycle نتاعك tu trouves le cycle جديد وهي ماشية. Voilà. Donc, هذه l'application. On a ici des options. عندك calendrier. Voilà, le calendrier تشوف السيكل نتاعك البيريود نتاعك كمان البيريود اللي تنجم تكون فيهم الفيكونديتي نتاعك باهيه ماهم لي بيريود اللي تكون نتاعك الفيكونديتي نتاعك خايبه واماهم لي بيريود نتاع لي ريغل نتاعك. l'application تكون plus parfaite plus que vous ajoutez des détails باش هو يفهم السيكل نتاعك والنمبر دو جور نتاعك اكثر. فوالا يافيشي لك حتى 3 سيكل دو بلس. فوالا باش انتي تفهم سواء ان كان عندك بروغرام عندك خرجه ما تحبش تكون فيها في البريود هذايا كتبدا امورك واضحه تشوف دافونس. فوالا تعمل اناليز. الاناليز هذا يعطيك مثلا انتي فينا ايتاب اوسي لي رابيل. تعمل لي رابيل tu choisis rappel إذا كان période de règle يجيوك rappel إذا كان عندك retard يجيك rappel avant le syndrome SPM va bientôt commencer le clou de à votre écoute إذا كان عندك des questions مثلا rapport activé
avant la période de fécondité, jour de l'ovulation. Voilà le jour de l'ovulation. Si tu as envie de faire un bébé, voilà, c'est temps. Après la période, auto-examen, les pilules, il y a des pilules, voilà, n'oubliez pas de prendre votre pilule. Voilà, il y a des températures corporelles, comme les températures corporelles, comme on est. توليو تعرفوا même le jour de l'ovulation نتاعكم وهي اللي تقولكم عليها ديجا تعمل الكرابي على خاطر كل شيء يبدا مقيد عندها هي. فوالا من غير ما تعمل تابلو لا ستيل ولا حتى شيء، تقيس بالترمومتر وتقيد في الابليكاسيون تاعك. كاتيجوري اكتيفي فوالا هذوما اذا كان عندك دي رومارك ماتر، اذا كنت تحب تعملها فيغوياج باش حد ما يشوفها، والكونتو سوفغارد. فوالا نرجع للسيكل اكتويل نتاعنا. فوالا جيسبر ان l'application عجبتكم. انا de mon avis je la trouve très utile. télécharger d'autres applications avant ما عجبونيش. Donc voilà, هذه طيارة على الاخر، c'est la meilleure où je l'utilise. C'est mon indispensable في السمارتفون نتاعي. Voilà. Et نخليكم sur ce et je vous souhaite bonne semaine et à la prochaine vidéo Inch'Allah. Bisous.